الله الرحمن الرحيم. اهلا بكم اعزائي المشاهدين في حلقه جديده. في اول حلقتنا النهارده الحقيقه انا حابب اشكركم على تفاعلكم مع اخر فيديو اللي اتكلمنا فيه عن اخر اخبار العلاج النهائي لفيروس بي. والحقيقه في بعض الاخبار انا ما بقولش خبرتي، لكن انا بنقل لك اخبار، فممكن الاخبار دي تكون سعيده لبعض الناس، ممكن ما تبقاش على مستوى تطلعات او طموحات بعض الناس، لكن في الاخر انا لازم اقول لك الحق واقول لك الصدق. في حلقة النهاردة الحقيقة أنا هناقش موضوع مهم جدا، هوصل فيه رسالة مهمة إن مشكلة فيروس بي أو مشكلة مرضى فيروس بي هي مشكلة اجتماعية وليست مشكلة صحية. هنتكلم هنا في الحلقة دي عن كل حاجة خصوص مريض فيروس بي، يتجوز ولا ما يتجوزش، وتعمل إيه أثناء الحمل، ترضع ولا ما ترضعش. كل حاجة هناقشها في الحلقة دي، لأن الحقيقة جالي أسئلة كتير عليها، فقلت ان هو من الواجب ان انا اعمل حلقه مجمعه على الموضوع ده. لو الموضوع ده يهمك هتتابعني، ولكن بعد الفاصل. اول حاجه الحقيقه انا هثبت لك بالدليل القطعي ان مشكله مرضى فيروس بي هي مشكله بالاساس مشكله اجتماعيه. الحقيقه انا بقسم المرضى دول لاربع فئات. اول فئه هي فئه الناس اللي عندهم فيروس بي خامل، ودول نسبه كبيره جدا. دول بيبقى عندهم البي سي ار اقل من 2000 وحده، وبيبقى الوظائف الكبد طبيعيه والسونار طبيعي والفايبرو سكان طبيعي، ده ما عندوش اي مشكله وعايش حياته طبيعي، هو انسان طبيعي ما يعتبرش مريض، هو بس حامل للفيروس، والفيروس عنده خامل وغير مؤثر على الكبد ومش عامل له اي حاجه خالص. النوع الثاني من المرضى هو مرضى عنده فيروس بي نشط لكن بياخد علاج، فهو مسيطر على نشاط الفيروس بالعلاج، فهو نفس الكلام، يعتبر اكن الكبد بتاعه طبيعي مفيش اي مشكله، بشرط طبعا ان الكبد بتاعه هو بيتابع، وان الكبد بتاعه ما بقاش فيه تليف وما بقاش فيه مشاكل والدنيا ماشيه كويسه. فهو طبعا لو لحق الفيروس النشط ده في اوله اخد له علاج من اوله، يبقى تقريبا حافظ على الكبد بتاعه ان هو شبه سليم. النوعيه الثالثه ان هو عنده فيروس بي نشط وعنده تليف، ده برضو لو اخد العلاج بيثبت نسبة التليف ويحافظ عليه، بس برضو مهم قوي برضو انه يتابع مونيتور الكبد كل 6 شهور، ووظائف الكبد والسونار والفيتوبروتين. المتابعة بتاعتنا اللي احنا بنعملها دايما باستمرار كده عشان نطمن ان الفيروس مش معاه مشاكل في الكبد او ان التليف ده ما عملش مضاعفات. المجموعة الأخرانية المجموعة الصغيرة اللي بيبقى عنده فيروس بي وعامل له تليف وتليف غير متكافئ، اللي هو معاه بقى صفرة ومعاه استسقاء ومعاه قيء دموي، ده اللي هو بيبقى تعبان شوية، ودول الحقيقه بيمثلوا نسبه ما تزيدش عن 5% من المرضى. يعني اذا 95% من المرضى ما عندهمش مشكله. طب المشكله فين؟ المشكله في المجتمع، مشكله اجتماعيه. المريض ده بيبقى عنده مشاكل، يجي يتجوز يقول لك لا انت عندك فيروس بي، اكن فيروس بي ده يعني وصمه خالص، يقدر يعيش حياته بشكل طبيعي وهو ليك ازاي دلوقتي. طيب يجي يسافر يقول لك لا ما تسافرش انت عندك مشكله في فيروس بي. تيجي تحمل تبقى قلقانه، تيجي ترضع تبقى قلقانه. احنا ان شاء الله في الحلقه دي هنشيل كل القلق ده. تعالى نمسك الاول فتره الخطوبه. انت خطبت مريضه او مصابه بفيروس بي، تتجوزها ولا ما تتجوزها؟ اتجوزها، ما دام الكبد بتاعها الحمد لله مفيش فيه تليف اتجوزها. طيب هعمل ايه؟ انا خايفه تعدي. لا يا سيدي مش هتتعدي. هتعمل ايه؟ حضرتك هتاخد تطعيم اثناء فتره الخطوبه. التطعيم عباره عن 3 جرعات، جرعه اولى ناخدها مثلا النهارده، الجرعه الثانيه بعد شهر، الجرعه الثالثه بعد 6 شهور من اول جرعه. طب انا هطمن ازاي يا دكتور ان انا بقيت عندي مناعه ضد فيروس بي؟ هتعمل تحليل اسمه اجسام مضاده لفيروس بي، هطلعه لك على الشاشه دلوقتي. التحليل ده لو اكتر من 10 يبقى حضرتك عندك مناعه ما تخافش. طب افرض انت اكتشفت الكلام ده بعد الجواز، هتعمل ايه؟ ولا حاجه. حضرتك هتستعمل العزل الطبي لغايه ما تاخد التطعيمات بتاعتك. بعد الجرعه الثانيه هتعمل تحليل اجسام مضاده، لو طلع اكتر من 10 ممكن تمارس علاقتك الزوجيه معاها عادي خالص. خلصنا من الموضوع ده، سهل جدا. طيب حصل الحمل، الف مبروك. تعمل ايه المريضه اللي عندها فيروس بي اثناء الحمل؟ هو طبعا ان جنرال بصفه عامه اي واحده حامل لازم تعمل تحليل بتاع فيروس بي في اول الحمل عشان تطمن انها ما عندهاش. الحمد لله ما عندكيش، تمام. طيب افرض هي طلع عندها سيرفيس انتيجين او فيروس بي ايجابي، نعمل البي سي ار. طيب البي سي ار طلع سلبي، خلاص ما فيش مشكله، ما ناخدش علاج.
طب البي سي ار طلع عالي وانزيمات الكبد عاليه والسونار مبين فيه مشاكل والفايبرو سكان اكتر من اف 2، لا هتاخد علاج. تاخد علاج وهي حامل؟ تاخد علاج وهي حامل، وامنهم التينوفوفير. طيب عملنا وطلع البي سي ار عالي، بس يعني عالي بس وظائف الكبد طبيعيه والانزيمات الكبد طبيعيه والسونار طبيعي، يعني الفيروس عندها بس مش مؤثر على اي حاجه. تاخد علاج؟ لا ما تاخدش علاج. هعيد تاني البي سي ار تاني، هعيده في اخر 3 شهور من الحمل. لو اكتر من 200,000 وحده او مليون نسخه حسب نوع المعمل يعني انت بتتعامل فيه، في هذه الحاله لازم ابتدي علاج. ببدا علاج ليه؟ مش عشان اعالج الام، لا عشان اقلل نسبه الفيروس، فاقلل فرصه العدوى للجنين، لان الجنين ممكن يتعدي اثناء الحمل او اثناء الولاده او حتى بعد الولاده من الرضاعه، لو الحلمه مشققه يطلع منها دم ولا حاجه ممكن يعدي. طيب جميل. يعني اذا لو نسبه الفيروس اكتر من 200,000 وحده او مليون نسخه بنبتدي الدواء اللي هو التينوفوفير تمشي عليه اخر 3 شهور في الحمل، تفضل مكمله عليه 3 شهور بعد الولاده. كويس قوي قوي. لكن لو اقل من 200,000 ما تاخدش حاجه. طبعا مش بفرض طبعا ان وظائف الكبد طبيعيه والسونار طبيعي والفايبروسكان طبيعي وكل ده طبيعي. طبعا تولد ازاي؟ قيصري ولا تولد طبيعي؟ تولد اي حاجه، الاثنين شغالين مفيش مشكله خالص، مفيش حد فيهم احسن من الثاني. طيب ايه اهم حاجه نعملها بعد الولاده للمريضه اللي عندها فيروس بي للطفل بتاعها؟ بص بقى، وات ايفر بقى البي سي ار بتاعك كان ايه، اول ما ابنك يتولد انت لازم تبقى محضره حقنتين وتحضريهم قبل الولاده، حقنه مصل فيها الاجسام المضاده، وحقنه التطعيم العادي اللي هو ايه، اللي هو بيخلي الجنين يطلع هو اجسام مضاده بتاعته. دول لازم يتاخدوا في اول 6 ساعات بعد الولاده. حقنتين، حقنه تتاخد هنا في العضله ديت، حقنه المصل، وحقنه اللقاح تتاخد في العضله دي، وفي الاول ما يتولد، عشان اقلل نسبه احتماليه ان الجنين ده يجي له فيروس بي. طب يكمل بعد كده ازاي؟ يكمل تطعيماته بعد كده عادي. يعني عندنا لو هو في مصر مثلا هياخد عند شهرين جرعه تانية من فيروس بي، عند 4، عند 6، وهكذا. تمام. طيب الرضاعه، انت نرضع ولا ما نرضعش؟ رضعي مفيش مشكله، بس مهم قوي تحافظي ان الحلمه ما يحصلش فيها تشققات. تعملها ازاي؟ في بعض المرطبات ممكن تستعمليها، او حتى في حاجه بسيطه جدا عن طريق لبن الام نفسه، لو سبتيه على الحلمه لغايه ما ينشف في اخر الرضاعه هيمنع تشقق الحلمه. يبقى دي كل الستوري، كل القصه. تقدر تتجوز مفيش مشكله، تقدري تحملي مفيش مشكله، عرفتي هتعملي ايه اثناء الحمل. ومهم جدا لو حضرتك عندك فيروس بي، يبقى زي ما بتروحي لدكتور امراض النساء والولاده تتابعي معاه، مهم قوي ان انا اروح لدكتور الكبد اتابع معاه طول فتره الحمل، عشان لو انا محتاجه دواء من الاول يديني. لو طلع ان البي سي ار عالي اكتر من 200,000 في اخر 3 شهور الحمل، يبتدي لي علاج عشان يمنع العدوى بتاعت الجنين. يبقى هو معايا خطوه بخطوه طول فتره الحمل لغايه ما نولد بالسلامه ان شاء الله والامور تمشي كويس. يبقى اذا الخلاصه من الحلقه دي ان مشكله مريض فيروس بي هي مشكله اجتماعيه بالاساس اكتر منها مشكله طبيه. الناس اللي بيعانوا من مشاكل طبيه تليف غير متكافئ وبتاع دي نسبه قليله، لكن الحقيقه معظم الناس ما عندهمش مشكله. هو طول ما هو لو كان فيروس خامل بيتابع، لو كان فيروس نشط بياخد العلاج وبرضه بيتابع. يبقى اذا اهم حاجه عندنا المتابعه المتابعه المتابعه، هي دي المهمه قوي انها تحميك من انه يجي لك اي مشاكل في الكبد. اتمنى يا جماعه تكون الحلقه دي كانت مفيده بالنسبه لك. طبعا لو عجبتك بتعمل لها لايك، لان كل لايك بتعمله انت تبعت رساله لليوتيوب ان الحلقه دي مهمه، فيبعتها لشخص تاني يهمه الحلقه دي، يكون مصاب بفيروس بي والكلام ده يهمه. طبعا اللي لسه ما اشتركش في القناه شرفنا بالاشتراك في القناه ويفعل زر الجرس. اشوفكم في حلقه قادمه. ما تنسوش برضو مدونه مهمه جدا، صفحه الفيسبوك مهمه جدا بينزل عليها معلومات مفيده. اشوفكم في حلقه قادمه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.